ما نفوتيوش هذه. Vous parlez de la permanence, ce qu'on appelle la permanence. علاش نفوتيو؟ باش ne laisse pas كيما يقول لك البابور يغرق، parce que حنا رانا اولاد ولازم نتبعوا ونفوتيو sinon ال maximum تاعنا، ونقول لهم بلي حنا ما راحش نحبسوا ونكملوا نحفروا حتى يخرج الماء ان شاء الله. والمسؤولين كاع يتك جميع واحد غلطنا في حقنا نوكلوا عليها ربي، وحسبنا الله ونعم الوكيل، وفرعون مات. حنا حبينا نقولوا حاجة، حنا ما نفوتيوش، وانا نحاور في هاد المسؤولين هذوما، ولا عندكم ضمير ولا كنتوا تخموا في الشعب، الشعب راهو ضايع. حنا نقولوا لكم هاد الكرسي اديوه وروحوا، ادوا وسحقوا وخلونا tranquille، ادوا نص البلاد ادوها وروح. حبينا نجيبوا حنا نفس جديد واحد اخر، الناس اللي تخاف ربي، اللي تخدم لقبرها، ماشي اللي تخدم للدنيا، تخمم غير على الدنيا ما تخممش كاع على قبرها. حنا نقولوا لهم ادوا الكرسي هذا، الكرسي وحب يهرب عليكم، انتم راكم لاصقين فيه ما حبيتوش تلقوه. علاه بركات، انا لا نمار منكم، حنا شبعناكم خلاص، حنا شبعناكم، راكو هنا كرسي كراكم انتم ما حبيتوش تكرهوا من الكرسي. حنا حابين عباد اللي تخاف ربي، تخدم القبر، ماشي تخمم غير على الدنيا. ديتو كلش، واحد دا الكيران، واحد دا الارض، واحد دا البترول، دا ال tuyau تاع البترول، واحد دا دراهم هرب بيهم، من بعد واحد يقول لك خليفة، واحد يقول لك مقران داهم، من بعد تشوفهم هكذا داو، بصح وراهم اللي داو ما كاشهم، اسمبل خانوا.